ايه ده؟ انتوا مين؟ ما تخافوش، احنا جايين نخرجكم من هنا. ايه ده اسر بيه اللي قلت لك عليه. ازيك يا اسر بيه؟ مش انا قلت لك انا بطمن قوي لما بشوفك. مخازن النوح مليانه بضاعه وهو هناك دلوقتي. وهي فين ده يا مخازن النوح؟ طب فكونا بس الاول هقول لكم على كل حاجه. يا بنت خلاص كفايه رغي بقى. يا لهوي هو انت لسه عايش؟ مش وقته يا اخي حرام عليك. براءه والنوح هيقتلوا خميس ومتفقين مع المعلمين على كده. علي خلي اللواء من خروجهم واحنا نبلغ العمليات. تمام يا فندم. على فين يا شوق؟ بجاشي. ايوه بجاشي اللي جاي لك ماشي. ماشي يا ونيلة ايه؟ انت دخلت هنا ازاي؟ ابو سنه لو جه ولقاك هنا هيعلقك. ابو سنة مين والناس نايمين؟ ابو سنة اللي عايزه تاخد فلوسه وتهجي. هيك انت عايز مني ايه بالظبط؟ انت اللي عايزه مني. عايز انا اخلصك واخلص الناس من سمك. انت اتجننت يا راجل انت؟ ايوه اتجننت زي كل الرجاله اللي عرفوكي. بجاشي بص، انا بقى معايا فلوس كتير، تعال ناخدهم انا وانت ونهج سوا. نهج وانا خاين زيك؟ خلاص خلاص يا شوق، انت لازم يتعلم عليكي. لازم تكون اخرتك زي اخرة